السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم المتابعين، بعد غيبة طويلة رجعت لكم فيديوهات جدد إن شاء الله، ولكن مو بهاي القناة. خبرتكم قبل فترة، قلت لكم راح أفتح قناة جديدة إن شاء الله بإذن الله، خاصة للعزف الكمان وتعليم ودروس الكمان. الآن فتحت القناة وجهزتها ونزلت فيديو قديم مال تعليم الصبا اللي انتم شايفينه، وفيديو جديد محمداوي، عزف محمداوي. والآن رايح انزل الليلة ان شاء الله بها تعليم جبير الكون اللي هو صبا زمزم، راح انزله بذيك القناة. اما هاي القناة شنو موضوعها؟ ان شاء الله من تضيفوني بقناة الثانية خاص للعزف، يعني بعد راح كل اسبوع ينزل فيديو تعليمي. وهاي القناة هاي راح اسوي بيها مغامراتي اليومية، يعني بهولندا وبرا هولندا. اتمنى هم تبغون بهاي القناة وتدعموني ان شاء الله، تمام، وما تقصرون وياي، وانا هم ما اقصر وياكم ان شاء الله. ووعد من عندي انه راح كل اسبوع انزل فيديو او فيديوين عن اطوار الريفية بقناتي الثانية مالت الكمان. اما هاي القناة اريدكم تدعمون هم ذيك القناة، تابعوني، وبهاي القناة هم الا نزلت فيديوهات ان شاء الله. انا هاي فترة ما منزل فيديوهات، يعني عندي مشكلة المونتاج، زين، لانه الفيديو اذا طال، الفيديو التعليم اذا طال اكثر من 3 دقائق، المونتاج بالتليفون يصعب، تمام، يصير التليفون يوقف ويحتار وما يعطي جودة زينة. فانجبرت انزل برنامج ادوبي بريمير على الكمبيوتر، قاعد اتعلم لها ان شاء الله، هم اسوي بهن مغامرات اليومية امنتجهن، وهم الفيديو راح يكون بجودة عالية quality فوق، وهم الفيديو يكون طويل مال العزف، وراح تشاهدون هذا الشيء وبدقة. ليش؟ لانه راح ازوم خاص على الدوسة مالت الكمان حتى تشوفون اصابعي. بهذا الشيء البرنامج اللي استخدمه هو هذا البرنامج تشوفونه VN. فهذا البرنامج يعني ما يدعم وايد اشياء، ما يدعمهن، فالادوبي بريمير راح تدعم هذين الاشياء وتسهل لنا الامر، هم سواء فيديوهات اليومية المغامرات والفلوقاتي بهاي القناة، سواء كانت القناة مالت عزف الكمان والتدريس. فأتمنى تتابعون هاي قناتي، تابعوها، وحسابي الجديد إن شاء الله خاص للعزف، هذا هو اللي خليته لكم، وراح أخلي لكم الرابط همه بالوصف تحت بالوصف، تتابعون. وهذا آخر فيديو عزف بهذا القناة، آخر فيديو عزف بهذا القناة. اما راح انزل بذيك قناة ان شاء الله فيديوهات مستمرة. هاي القناة خلوكم تابعوني بيها رجاء وادعموني، تمام، لا تنسون ال like وال share، هم بذيك قناتي وهم بهاي قناتي. وانا راح اوعدكم، يعني شوي كان عندي مشاكل والله العظيم، يعني عائلية وامور الحياة، الحمد لله خلصت ان شاء الله، عدت عليكم من جديد، وأتمنى تدعموني فقط، زين، وروحوا ضيفوا قناتي، تمام، لأن هذا آخر فيديو أخليه ومؤقت، يعني الشهر هيجي وحذفنا. أنا نزلت هالفيديو حتى أعرف قناتي الجديدة لكم، وبعد تتابعون ذيك القناة للعزف وهاي القناة للمغامرات. أما الآن الليلة راح أنزل لكم طور صبا الزمزم إن شاء الله بذيك قناتي. هسه شوي اسمحكم من عتها. هذا الطور وايد انطلب من عندي، تمام، بالتعليقات. راح اسوي فيديو كامل ان شاء الله وانزله بالقناة الثانية.